إذا جينا نصلح أي مؤسسة أو أي نظام، أنا أتمنى تشاركون معي شوي. شنو نحتاج؟ تفضلي. تخطيط بعد. أستاذ عايد. دكتور محمد، طبعا أرحب بالدكتور محمد عبود الحراشة، طبعا الأستاذ الفاضل من المملكة الأردنية الهاشمية. تفضلي أختي. قيادة ومتابعة، تخطيط، ترتيب الأولويات، قاعدة بيانات، ما اسمع، مرونة أستاذة، عينات مختلفة، ما أكون أقدر باخذ أسوي دراسة أخذها فقط من مدرسة معينة، المفروض من كل منطقة. تفضل أختي. وجود مشكلة، إذا ببحث عن النجاح. بعد ثقافة، أنا بوقف عند الأختني، كل اللي قلتوه صح. إذا جينا نصلح أي منظمة أو أي مؤسسة نحتاج فكر. متى ما كان عند قياداتنا التربوية فكر، أتوقع راح نقدر نصلح المؤسسة التعليمية.